هذا بعده مطمور، شوكت يقعد؟ وراح يصير العصر. لك عار اقعد، لك عار. خلينا نسوي هاي المغسلة ونسوي الطروة. لك حيوان تسمعني؟ هاي لو متواعد ويا جماعتك كان من القمشة قعدت. ايش اسوي لك؟ اذا انت نايم بال4 الفجر شي قعدك؟ ضل على التليفون ملتهي. هذا احسن طريقة، خل اصعد اقعد احسن لي. لك حيوان مو قاعد اصيح عليك؟ ها؟ لك اقعد، مو قاعد اصيح عليك. ما تقول لي يابا شو تريد؟ جايني من الصبح، غير اليوم جمعة ونرتاح بيها. لك عار شوي تحس بيه وتقول هذا ابويا اعاونه بالبيت. ها؟ اي مو انا حبيبتك احس بيك. لك انت شقد عار، ليش ما نقول هاي ابويا اساعده اعاونه؟ هسه جايك امر لله، شو اسوي؟ اي لازم ما عاجبك. اي انا اليوم فلشها للمغسله وانعل اول بيت لو حتى راعيه. اليوم اطردكم برا، يلا قوم، اليوم ابيع على البيت. اوه هاي ما تخلص. هلا راح اطفوا الانترنت واسد المي احسن، وانت يجي واحد يرادلكم. يابا ترى انت جاي الساعة 7:00، عليش الدراما اليومية مالتك او الدراما الجمعية؟ اي تعال اضروني، لا احسن شي راح يشمرني الدار العجزة وخلص من عندي. هي هاي تالي تربيتنا وياك، بعد هذا التعب والعمر يجي تحكي وياي مو؟ يلا هاي نازل راح اقوم. يلا انزل هسه لا اقلب الدنيا عليك. هاي نازل، هاي قدامك. ناوشني هاي. وشنو هو؟ دا اقول لك اعطيني هاي. إيه شنو هي غير اعرف؟ لك انت لي وين تظل حيوان؟ ودا اقول لك اعطيني هاي، ما تشوفه الموبايل عاميك 24 ساعة حاط عيونك بيه. اوه هاي همين رجعنا على التليفون. اي هاي بس علف 24 ساعة بس تعلف ونوم، كل فايدة ماكو منك. يلا كمل ساعة حتى نسوي الطروة. يلا تعال تفضل يابا، خوش غدا امي مسوية، تعال تفضل.